أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سبحان الله. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا. خالدين فيها لا يبغون عنها حولا. سبحان الله. قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي. سبحان الله. لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا. سبحان الله. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها. سبحان الله. سبحان الله. سبحان الله. خالدين فيها لا يبغون عنها حولا. سبحان الله. قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا. سبحان الله. قل إنما أنا بشر
فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا. سبحان الله. فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. سبحان الله. قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم سبحان الله. سبحان الله. سبحان الله. فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا. سبحان الله. سبحان الله. فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. سبحان الله. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى. سبحان الله. سبحان الله. ما ودعك ربك وما قلى. سبحان الله. وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. سبحان الله. سبحان الله. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله. سبحان الله. والضحى والليل إذا سجى. ما ودعك ربك وما قلى. وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك
وجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى. سبحان الله. بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى. سبحان الله. ما ودعك ربك وما قلى. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. سبحان الله. سبحان الله. ألم يجدك يتيما. سبحان الله. ألم يجدك يتيما فآوي ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر. فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. ألم نشرح لك صدرك. سبحان الله. سبحان الله. ووضعنا عنك وزرك. سبحان الله. ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك. سبحان الله. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك.
فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا سبحان الله. فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا سبحان الله. فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. صدق الله.